اهو جه اهو. ايه اللي اخرك كده؟ لسه ما جايش من الشغل. ايه اللي عملته ده يا مجنون؟ طب يلا نجري من هنا. العمليه اللي جايه دي تتاجل شويه. معلمة صباح ورجالتها غدروا بيا، خدوا بضاعتي، كانوا عايزين يموتوني. ايه يا معلمه، هو ده الامان اللي اديتهولي؟ اسكت يا الامان ده كان زمان يا حالتها. زمان يرجع على زمان. اجري اجري يا الظابط شافنا، اجري يالا اجري يالا. عملت ايه يا مجنون؟ انت مجنون. انا مش قط، انا نمر بمسك الفريسه ما بسيبهاش. قتل وخطف وسرقه ونهب. ارفع الراجل شويه. على فكرة اخويا مش حرامي. واخديني على فين؟ لما نوصل هتعرفوا. يلا خلاص يا رجاله. كلكم اغبياء وتستاهلوا اللي جرالكم. انا اللي كسبت في الاخر. انتوا مين؟ ادم مين ده؟ رد السجون كده عاصم بقى ممكن يعمل كارثه. يعمل ايه ده؟ انا هفعصه، ما يقدرش يعمل معايا حاجه. المخزن اتحرق. ايه انتوا بتقولوا ايه؟ لا ما تكلمش حد، احنا ما نعرفوش، مش عايزين نروح في داهيه يا رجاله انت وهو بقى. ماشي يا ادم، خد البضاعه اهي وخلي بالك. لو حصل حاجه انتوا اللي هتشيلوها. ساعتها معانا مش هينفع. احنا احسن